pour la deuxième partie, on a toujours notion de fonction كيف شفنا، ولكن هاد المرة غنتعمقو كتر، نزيدو كتر من اننا نعرفو ايماج انتيسيدون، نشوفو سي كوا سا فو دير كرواسون، سي كوا سا فو دير ديكرواسون، سي كوا سا فو دير دومين ديفينيسيون انسي دو سويت. باغ اكزومبل عندي واحد لا كورب بسيطة هنايا، هاد لا كورب ديفيني ما بين موان 1 و 3. هاد لاكس هذا اللي بالبلو كيتسمى لاكس دي زابسيس، اللي بالروج كيتسمى لاكس دي زوردوني. لورسكون دون دي كوردوني ديال اي نقطة كنقراو في لاكس دي زابسيس و لاكس دي زوردوني. باغ اكزومبل ناخدو النقط ا الا جيت لهنا وقلت الكوردوني ديالها، خديت هاد النقطة هي ما كايناش في لاكورب وقلت الكوردوني ديالها غنقول 2. الا مشيت لبي غنقول باغ اكزومبل 1.5 موان 0.5. الا مشيت للسي، الا مشيت للدي. هنا اون جينيرال كيفاش ندير نتعامل مع لا كورب بغض النظر واش بالنسبه الى جينا الفونكسيون ديفيني. ما معنى ديفيني؟ يعني فوالا اول نقطه مرسومه فيها هي هذه واخر نقطه مرسومه فيها هي هذيك موان 3. اي نقطه اي وحده هنا عندها انتيسيدون و ايماج وحده. Donc on dit que fx est l'image de x, ou là كنقولو x a pour image fx, ou là x est l'antécédent de fx, ou là fx a pour antécédent x. هادشي كامل vocabulaire اللي خصني نكون كنعرفو. لو ماكسيموم فاش كنهضروا على الماكسيموم كنمشيو للاكس دي زوردوني وكنشوفوا اعلى نقطه عندي. باغ اكزومبل عندي هنا 1. المينيموم العكس. دونك بالنسبه للماكسيموم شنو هو لونتيسيدون ديالو؟ هو موان 1. اذا غنقول on dit que 1 est le maximum de f est atteint pour x est égal à moins 1. يعني فين عندها الماكسيموم؟ عندها في موان 1. كلير؟ راه ماشي موان 1 هو الماكسيموم، نو، الماكسيموم عندي في موان 1، حيت موان 1 الا درت ليماج ديالو غنطيح في اعلى نقطه عندي في لاكور. اسبيرون بيان تكون واضحه. بالنسبه المينيموم عاوتاني، المينيموم هو اقل نقطه عندي في لاكورب. غنشوف لاكورب كامله اقل نقطه بالنسبه اللي يعني ليماج ديالها كاينه في لاكس دي زوردوني هي هي موان 1. واخا دونك شنو غنقول موان 1 هي المينيموم، ولكن فين كاينه؟ بوغ 0. دونك المينيموم فين عندي في الزيرو. ما كيعنيش ان زيرو هو المينيموم، لا، يعني الزيرو هو لونتيسيدون ديال المينيموم. المينيموم ايماج، الماكسيموم ايماج. المينيموم هو موان 1 والزيرو هو لونتيسيدون ديالو. واش واضحه هنا؟ ها هو موان 1 فوالا المينيموم. شنو هو لونتيسيدون ديالو؟ هو الزيرو. il est atteint pour x est égal à 0. soit fx défini ما بين ناقص 1,2 و 2,2. غناخدو fx هي x كاري موان 1 باش نهزو شي شويه الرسم. دونك غنحاولوا ما امكن، هذه هي الفورمولا، غنحاولوا ما امكن نخدموا بها ونشوفوا شنو يعطينا. كلارينات؟ ليماج ديال زيرو شحال في الفورميل ديالي؟ غنديرو اف ديال زيرو، يعني ليماج ديال زيرو. بما ان اكس قلنا هو لونتيسيدون و زيرو هو لونتيسيدون، حنا كنقلبوا له على ليماج، يعني غنجي في الفورميل بلاصه د لونتيسيدون نعوضو بالعدد. لونتيسيدون هو اكس، اذا خصني نعوض اكس بزيرو. فوالا اف اكس شنو قلنا؟ اف اكس هو ليماج، يعني فاش حسبناه شحال لقينا؟ فاش طبقنا هادي لقيناها موان 1، يعني زيرو ليماج ديالها هو موان 1. Donc f0 est égal à moins 1 ou l'image de 0 est moins 1. La même chose. Maintenant, l'image ديال 1,3. حاولوا ديروا بوز وحاولوا ما امكن تحسبوها. Donc 1,3. Donc 1,3 au carré moins 1. Parce que f de x ou x هو 1,3. Donc القوا 0, donc ممكن نقول f de moins 3 est égal 0,69 ولا نقول l'image de 1,3 est 0,69. la même chose. calculer maintenant l'image de moins 1 toujours la même chose, غير juste باش نميتريزيو مزيان.
سوا لا فونكسيون دابا عندي لا فونكسيون اللي هي معرفه ما بين ها لا فورمول ديالها وعطيناها حنا من هنا. دونك الا بغيت ليماج ديال كات شنو خصني ندير؟ ليماج ديال كات يعني كات شنو هو اونتيسيدون، شنو هو لونتيسيدون؟ هو اكس. اذا اكس غنمشي نعوضو بكات وغتعطيني الريزولتا هي 18. ليماج دو موان 5 toujours moins 5 antécédents. Fais attention, يعني chaque x نعوضو moins 5. بالنسبة إلى خدينا الفورميل ريزومي، بالنسبة للفورميل الأولى عندي اف ديال موان زها شحال اف ديال هادي. إذا غنجيو دابا نحطوهم في طابلو، حنا لقينا 3 ديال هادي نحطوهم في طابلو وغنشوفو كيفاش كنصوبو لاكور. بعض المرات هاد اف اكس كيلقى في بلاصه ايكغيك، سي لا ميم شوز، حيت في الغوبير قلنا لاكس دي زوردوني هو لاكس دي زيماج. اذا لوردوني كنا كنعرفوهم بايكغيك وليماج كنعرفوها باف اكس. دونك راه كتبنا اف اكس ولا كتبنا ايكغيك سي لا ميم شوز. ديتيرميني غرافيكمون دابا ليماج ديال 0.5. دونك 0.5 اونتيسيدون فين كاين لاكس دي زابسيس. ليماج شنو قلنا يعني في الحلقه الاولى؟ الا كان عندي هنا خصني ندير باراليل مع لاكس دي زوردوني، ومنين نوصل لانترسيكسيون ندير باراليل مع لاكس دي زابسيس. اسبيرون بيان نكونوا هادشي ولينا شادينو مزيان. essayez de trouver واخا اون بلاس 3 sur l'axe دي زابسيس ونمشي نشوف عاوتاني ليماج ديالها بلا ميم شوز نفس الطريقه. توجور ديتيرميني غرافيكمون ليماج ديال 2.5 سي لا ميم شوز ديال مانيير انالوج. توجور ديتيرميني غرافيكمون ليماج ديال 0. دونك فوالا راه ماشي شي حاجه كتبدل. بالنسبه دابا نشوفو قالك ديتيرميني غرافيكمون le ou les antécédents éventuels de 1 pour la fonction f. هنا راه ناقصه واحد اللي عافاكم تترجعوا البال. يعني الا كان عندي لو ستاتيغ راه كاين واحد، الا قال لي لي زونتيسيدون ستاتيغ راه كاين بزاف، الا قال لي ايفونتويل يعني الا كان راه يقدر ما يكونش. دونك في اتونسيون. دونك ناخدو مثلا موان اونتيسيدون ديال 1 عندي واحد، يعني لونتيسيدون ديال 1 هو موان 1. واش 1 عنده شي الا درت بحال هكا اوريزونتال واش عنده شي واش عنده شي انترسيكسيون وحده اخرى مع لاكور؟ ما عندوش. دونك عنده اونتيسيدون واحد 0.5 نمشي 0.5 فوالا وغندير اوريزونتال اون باراليل وغنشوف شحال انترسيكسيون. شحال عندي من انترسيكسيون؟ واحد ا جوج. دونك شحال عندي من اونتيسيدون؟ 2. كلير. نمشي موان 0.5 لا ميم شوز. دابا 1.5 واش عندها اونتيسيدون؟ الا درنا اوريزونتال ما عندي حتى شي اونتيسيدون. اي فوالا. Déterminer graphiquement le maximum de la fonction f. Le maximum graphiquement donc غنمشي لأعلى نقطة فوالا وغندير هنا عندي ولكن فين بوغ اش ها هي النقطة أعلى وحدة ولكن بوغ اش بوغ بوان 1. دونك إلا فاش غيقول لي فين غنقول ليه الماكسيموم عنده في الان. الا قال لي شنو هو الماكسيموم نقول ليه 3 ستادير اف اكس اي اف اكس خديت من هنا ها اف اكس فين كيكونوا عندي اي اف اكس نلقاها انفيريور او تيغال 3 ما كايناش شي حاجه فوق 3. باغ اكزومبل نجيو دابا 1 دونك فين عندي في جوج. دونك الماكسيموم فين ou في 2 pour x est égal à 2. toujours graphiquement. علاش؟ حيت لوبجيكتيف ديال هاد لا سيونس راه هو نعرف كوا بعدا قبل ما ندوزو الكومون كيفاش نبقاو نحسبوها بلي طابلو دو فارياسيون اكسيتيرا بعدا نكون كنعرف شنو هي ونربح هاد الوقت. دابا المينيموم فوالا نفس لاكور. الا بغينا نشوف المينيموم فوالا عندي هو موان 1 ولكن فين
اوغوزمون حتى هي في موان 1. يعني حتى اللي غلط في هذيك ما غيبانش، ما رديتلاش البال، ما نديرش نفس الرقم. بون غنمشي نشوف دابا واش موان 1,2 فين عندي في 0 pour x est égal à 0. espérons bien يكون هادشي كلير net. déterminer quand la fonction est décroissante. فين وقتاش كتكون décroissante؟ فاش كتكون القيم ديالها ها هي دابا هاد القيمه هادي شوف شحال، القيمه اللي موراها شوف شحال، القيمه اللي موراها شوف شحال. علاش كنقول لي موراها؟ حيت انا كنمشي دو غوش ادروات في لاكس دي زونتيسيدون، في لاكس دي زابسيس كنمشي دو غوش ادروات. يعني في هاد لابارتي هادي كامله ديك كرواسونت كنسميوها هابطه. وفين هي كرواسونت؟ في هاد لابارتي ها هي كرواسونت. اذا شنو هو؟ غنقراها فين دي كرواسونت؟ غنقراها في لاكس دي زابسيس. غنقول في الدومين موان 1,2 و 1. ما غنقراهاش في لاكس دي زوردوني، حيت التيران اللي حنا كنهضروا فيه هو لي زونتيسيدون هما اللي كنطلقوا منهم. دونك فين عاوتاني ايرمونت، فين كطلع، فين كنسميوها كرواسونت بالنسبه في هاد لابارتي هادي. ولكن في لاكس دي زابسيس غنقراها يعني من 1 الفوق. دونك شحال جوسكا لا فان ديال لانترفال، شحال ما عطاوني. بالنسبه من بعد راني كنولي كنخدم بدي فونكسيون حتى لانفيني. دابا جوست حالات تقريبيه. بون الفارياسيون c'est-à-dire having décroissante ou having croissante. La fonction f décroissante voilà exprès درنا هكا باش ما تكونش كتخلط ما بين كرواسونت او بوزيتيف ولا ديكرواسونت او نيجاتيف. هي ديكرواسونت وكاينه في واحد لابارتي بوزيتيف، ها هو لاكس دي اف اكس هنا بوزيتيف، وفي هاد البارتي نيجاتيف، ولكن هي ديكرواسونت. وعاوتاني ها هي هنا كرواسونت وفي نفس الوقت راه عندها بارتي نيجاتيف وبارتي بوزيتيف، حتى علاقه بيناتهم باش ما نبقاوش نخلطوا عفاكم. بالنسبه للطابلو فارياسيون كيفاش كيكون؟ غنمشي اول حاجه كندير الدومين ديفينيسيون هنا اكس. حنا مازال غنشوفوا هادشي يعني في ليبيسود 3 فاش غنبداو نخدموا على ليتود فونكسيون. هنا حد هنا كاين دي نوسيون، يعني خصني غير نعرف، ماشي بالضروره نعرف كيفاش ندير نصوبه، نكون كنعرف سي كوا سا فو دير. ومنين غندوزو ليتود فونكسيون يعني ابارتير ديال الحلقه الثالثه منين نبداو في ليتود فونكسيون غنولي نشوفوا كومون. من بعد ما نشوفوا بلان ستاندار كيفاش نديرو ايتود ديال فونكسيون غندوزو الكومون كل مرحله كيفاش نديرو ليها ونخدموا دي زيكزيرسيس ديالها ودي زيكزامبل. دونك طابلو دو فارياسيون هنا كيكون عندي الدومين ديفينيسيون، كيكون عندي لي بوين كريتيك كيكون عندي لي بوين كريتيك حتى واحد، يعني هنا بدلات الفارياسيون ديالها. ومن بعد داكشي هنا كيكون عندي الفارياسيون في هاد لابارتي ديكرواسونت في هاد لابارتي كرواسونت. اي فوالا ناخدو فونكسيون شي شويه معنكشه. déterminer le sens de variation de fonction c'est-à-dire هنا كرواسونت ومن بعد فين شنو بلاصه، يعني بين ليا فين كرواسونت وفين دي كرواسونت، ولكن فين كنقراها في لاكس دي زونتيسيدون. ها هي كرواسونت يعني من 0 ل 3 دي كرواسونت، من 3 ل 5 كرواسونت، من 5 ل 9 دي كونستانت، من 9 ل 11 ودي كرواسونت من 11 ل 13. فوالا كنحاول ما يمكن نوطي اي حاجه واخا كنقولوها باش تقدر توقف الفيديو ولا شي حاجه وتكتب الا بغيتي تكتب شي حاجه. لا فونكسيون اي كونستانت سور لانترفال 9 11. هذه هي اللي كنا مازال ما شفناش هي امتى تكون كونستانت في الانترفال 9 11، يعني في هذا الانترفال هذا ما كرواسونت ما ديكرواسونت حتى هي كاينه لا بوسيبيليتي. وحنا نشوفوا كيفاش دوني الطابلو دو فارياسيون ديال هادي. دونك هنا الدومين ديفينيسيون من 0 حتى ل 13 خاصني هنا الدومين ديفينيسيون من 0 حتى ل 13. فوالا من 0 حتى ل 13. لي بوين كريتيك عندي 3 5 9 11 و 13. من بعد غنحط الفارياسيون، يلا فكروا فيها شي شويه. دونك croissante, décroissante, croissante, constante et décroissante. Voilà الطابلو دو فارياسيون حتى شي حاجه ما كتبدل.
enfin les valeurs هما هادو غنجي نكتبهم 0 2 1 9 9 et 3. Voilà, donc شنو هو المينيموم شنو هو المينيموم اللي عندي؟ اقل نقطه عندي هي الزيرو، اعلى نقطه ممكن تاخدها هي 9. يعني في لاكس دي زوردوني ها هي معرفه من 0 ل 9. فوالا هذا بالضبط طابلو دو فارياسيون كيعكس ليا بحال اللي كنشوف لا كورب حدايا. déterminer quand la fonction f est décroissante. فين هي décroissante يعني فين كتعود descend. Voilà, décroissante من moins 3 jusqu'à moins 1 ومن بعد croissante من moins 1 حتى ل 1 ومن بعد décroissante من 1 حتى ل 3. Voilà, donc moins 3 حتى ل moins 1 ومن 1 حتى ل 3 كنهضر على deux intervalles l'équation décroissante. ودابا نشوفو فين croissante يعني فين la courbe monte. Donc normalement la courbe monte فهاد la partie هادي يعني من moins 1 ل 1. Voilà, et croissante. L'intervalle. Déterminer le sens de la variation de f يعني من moins 1 ل 1 croissante من moins 3 moins 1 ومن 1 ل 3 décroissante. Voilà, donner tableau de variation كيفاش كنديرو. فوالا من moins 3 ل moins 1 من moins 1 ل 1 ومن 1 ل 3 وهنا في لاكاز ديال fx كنديرو la variation. Soit la fonction f de x est égal x carré plus 1, tracer la fonction. غناخدو deux points ناخدوهم au hasard ونشوفو. par exemple غناخدو هاد الفونكسيون باش نسهلو علينا باش ما ترسموش شي حاجه كبيره بزاف ما بين moins 2 و 2. tableau de valeur x f de x نمشيو point par point. يعني مثلا انزلو moins 2 moins 1 moins 0,5 0 0,5 و 1 و 2. كل واحد فيكم يدير بوز ويحسب لي زيماج دهادو وغنشوفو هاد لي زيماج واش هما هادو اللي لقينا. فوالا الا حسبنا moins 2 واش لقينا 5 سي وي كتبوها. الا حسبنا moins 1 الفورميل ديالها خاصني نلقى 2 سي وي. توجور كنمشي نعوض اكس بلاصه ديال لونتيسيدون يعني بلاصه د اكس حيت كيكون عندي اف دو اكس وكنحط ريزولتا. دونك فوالا لي ريزولتا اللي عندي هما هادو. اي كيفاش غنتراسي لا كور دوسمون عافاكم حيدوا الخلعه من لا كور راه ماشي شي حاجه جوست خاصني نكون ولفت بها بحال هكا ميت طرون كومان بروميير باك ونمشي شويه بشويه ماشي حتى نبداو لي فونكسيون ايزيال ولا لي فونكسيون ديال الباكالوريا ال ان اكسبونسيال عاد نكون بور لا بروميير فوا كنرسم فونكسيون. دونك غنمشي شاك بوين درتو تما غندير لانترسيكسيون باغ اكزومبل moins 2 5 نمشي دوسمون فوالا moins 2 ها 5 لانترسيكسيون بحال اللي كنا كنرسمو في الجمعيات بحال اللي كنرسمو في اي حاجه 2 فوالا moins 5 0 1 0,5 1. دابا كنظن جو بونس غتعذروني الا عطلت عليكم شويه فيديوهات حيت هادشي كياخد الوقت. اون غولي لي بوين اي فوالا لا كورب ديال اف اكس. فوالا من moins 2 حتى ل 2. باغ اكزومبل دابا الا كانت عندي لا كورب الكونترير عندي لا كورب وانا بغيت نحل ليكواسيون يعني
f de x est égal à m. جبت لي لونتيسيدون بحال اللي شفنا ديجا في الحلقه الاولى. يعني غندير اون باراليل مع لاكس دي زابسيس ونمشي للانترسيكسيون وندير دي دغوات اون باراليل مع لاكس دي زوردوني اي فوالا غنلقى لي بوين. اسبيرون بيان تكون المسائل كامله واضحه. اسبيرون بيان ما نكونش طولت عليكم. الحلقه الجايه غيكون فيها ليتود ديال الفونكسيون، يعني غنبداو من الدومين ديفينيسيون وحنا غاديين. بالنسبه ليتود ديال الفونكسيون ستاندارد شنو هي يعني لا ميثود وشنو هو البلان اللي خصني نسويفي. هذا الفيديو بالنسبه لي ديجا بروميير باك يعني اوبتيمال. بالنسبه للدوزيام باك سيتي ريفيزيون. بالنسبه للطرون كومان هذا هو البروغرام ديالهم كامل. اسبيرون بيان نكونوا استفدنا شي شويه. الا ما فهمناش شي بارتي ما فيها حتى شي عيب نعاودو نراجعو بشويه. والا كانت شي حاجه نديرو دي كومونتير. راه كاين الكلاس روم بالنسبه للتلاميذ ديالي ممكن تراسوني في كلاس روم. بالنسبه لاي تلميذ كيف ما يعني اي واحد لقى شي بروبليم يقدر يخلي كومونتير سور يوتيوب، سواء نجاوبو اون بلان بوبليك سواء نجاوبو في الخاص ونصيفط ليه توضيح، سواء الا كانت شي حاجه شي نقطه كبيره نديرو عليها فيديو افيك بليزير. المهم هو كلشي فاهم وتوصل المعلومه. اي سواي بيانفوني توجور في لاشين. وعذروني الا شفتو شي حاجه ماشي تلهيه. سي لا بروميير اكسبيريونس.